السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم فيديو غير العادة، منه recette ومنه un petit vlog. الوصفة تاع اليوم هي الزفيطي، زفيطي حار محرحر الله الله من عند بوسعاديه، ما نحكي لكمش جا بنين رائع. هاد الاكلة الشعبية اللي بزاف بزاف محبوبه عند كل الجزائريين، كانت معروفة ولا معروفة جدا فيها بمنطقة، معروفة جدا بمنطقة بوسعادة والمسيلة، لكن انتشرت في الجزائر ولاو كل الجزائريين يعني ياكلوا زفيطي كامل كامل الجزائريين، يعني وين نروحوا نصيبوا زفيطي. الوصفة على حساب حبيبة، السيدة حبيبة اللي كانت عرضتنا عندها في الدار وكلينا عندها زفيطي. الحاجة الأولى اللي دارتها عجنت هاد الكسرة ولا الرخساس، يتعجن غير بالسميد والماء والملح، ما فيش الزيت، ويندار رقيق ماشي خشين، ومن بعد يطيب ويتفتت بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا، يكون فتات صغيور. وهذه الرخساس اللي كان طيباته في الطاجين. entre-temps ولا en même temps راهي تشوي فلفل حار، لازم فلفل حار يتشوى مع الطوماطيش والثوم. كيما راكم تشوفوا الثوم راه محطوط في الطبسي مشوي déjà، وهنا الفلفل حار كيما راكم تشوفوا سوسو، والطوماطيش bien sûr تاني تتشوى، شيء ضروري. من بعد تستعمل bien sûr المهراس ولا المهراس تاع الزفيطي، هذا هو نديرو فيه. الحاجة الاولى نحطو الثوم مع شوية نتاع الملح ونزيدو له شوية نتاع البسباس. وهنايا على حسب السيدة حبيبه، يعني تختلف من عائلة الى عائلة، كاين اللي يحبوا يديروا له البسباس زريعه البسباس مرحيه، وكاين اللي يحبوا يديروا له راس الحانوت ولا الفواح. قالت لي c'est des épices spéciales بمنطقة بوسعاده يحضروهم يعني عندهم، وكل واحد واش يدير فيه. نديرو هاد الزوج ونهرسو مليح ولا نستعملو المهراس ولا ندقو كما قالت هي حتى يتفتت مليح هذاك الثوم. من بعد نزيدو ريسان تاع الفلفل الحار كما راكم شفتوا، والحار ما لازمش نحولو القلب تاعو ولا الزريعه تاعو، نحطوهم هكذاك حبات فلفل حارين يتحطوا هكذاك، ونزيدو نهرسو مليح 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 مع هذاك الثوم والملح وزريعه البسباس اللي ندارو في الاول. اني ما نحيت كاع المراحل، فقط المرحلة الوحيدة اللي ما صورتهاش هي نتاع تحضير الكسرة الرخساس. بصح ما تخافوش، المرة الجاية ان شاء الله تعاوده لي ونعاود نحط لكم العجينة تاع الكسرة كيفاش درتها ولا الرخساس. المهم الرخساس هذاك راه يتعجن غير بالسميد والماء والملح ويجي طري، العجينة تجي طرية طرية مليح مليح مليح، يعني ما تجيش يابسة كيما تاع الكسرة تاع الزيت. voilà نهرسو مليح كيما راك تشوفوا. وما تنساوش حاجة مهمة، لازم وانتم تخدموا هذه الخدمة ويكون يتم تشوى الفلفل والطوماطيش وكلش واجد قدامكم، الماء لازم يكون راهو يغلي au même temps، لا خاطر نسحقوا الماء، نستعملوا ماء مغلي فيه، donc ما لازمش تنساو. donc لازم كل حاجة تكون واجدة في وقتها، يعني ما لازمش نستناو حتى نهرسو باش نروحو نوجدو الماء، non لازم يكون الماء تاني مهرس. كيما هنايا راهي زادت la tomate هذيك اللي شواتها، voilà، وكملت استعملت المهراس هذاك، زادت رحات مليح هذيك la tomate ولا هرستها مليح. ما تقولوش c'est du sport ماشي ساهل. وهنايا زادت حشيش مقطفه كما نقولوا في الجزائر، ولا الدبشه ولا القزبر frais، كل واحد واش يقولوا في الجزائر. voilà ونحطوا une bonne cuillère تاع la tomate concentrée، نديرو vraiment une bonne cuillère de tomate concentrée، ونكملوا بالمهراس هذاك نخدمو. والكسرة هنا ضرورية لازم نستعملوها جديدة سخونة، الا كانت بردت وكنا وجدناها من قبل هذاك الرخساس وخليناه برد وكاعيتيك، كي نجيو نستعملوها لازم نسخنوها، يا اما الا كان كاين متوفر ال micro-ondes نسخنوها في ال micro-ondes، اذا كان ما كانش متوفر ال micro-ondes نقدروا نفوروها. voilà و باش نخدموا بها. voilà دوكا كي نشوفوا بلي هذيك la tomate تهرست مليح وهذاك الفلفل والقزبر وكامل. تهرسوا مليح مليح مليح. نبداو نزيدوا الكسرة هذيك اللي فتتناها ولا الرخساس. انا نقول الكسرة لخاطر حنا انا من المنطقة تاعي يقولوا بزاف الكسرة، نعرفها اللي كان يقول الكسرة كسره، mais هما يقولوا رخساس spécial جاي للمهراس هذا ولا الزفيطي. Voilà، ونبداو نكملوا نديرو au fur et à mesure هذيك الفتات نتاع الرخساس ونكملوا المهراس نخدمو كيما راكم تشوفوا. Voilà، راهي دير وتخدم بالمهراس en même temps. راكم تشوفوا فيه سخون هذاك الفتات ماشي بارد. قلت لكم اذا كان برد لكم لازم تسخنوه، يا اما في ال micro-ondes يا اما تفوروه. Voilà، وتكملوا تخدموا بالمهراس. هاد الاكلة اللي عندها تقريبا 5 قرون، يعني قديمة، اكله شعبية يعني معروفة جدا جدا وقديمة جدا، عندها 5 قرون على حسب الابحاث اللي عملوها يعني ناس بوسعاده وكذا، معروفة جدا عندهم. وقال لك يعني في بوسعاده اي انسان اي ضيف يجيهم لازم يحطوا له مهراس زفيطي، يا اما قبل ما يبدا ياكل يسبقوا يحطوا له مهراس زفيطي باش يفتحوا له الشهية، من بعد يحطوا له الاطباق الاخرى، والا يديروا العكس يخلوه ياكل مليح من بعد باش ي digérer en quelque sorte يزيدوا يحطوا له مهراز زفيطي في الليل. كيما حنا هنايا كنا كلينا عندها شخشوخه à midi، كانت شخشوخه ما نحكي لكمش بنينه وحاره تهبل. ومن بعد زدنا شربنا اتاي l'après-midi وقعدنا وقصرنا وضحكنا، وفي الليل قالت لازم نحطوا مهراس صفيطي حار الله الله. كيما كشتو هنايا حطت الماء، هنا دارت الماء سخون. كي تما تشوف باللي الكسر هذيك تخلطت مليح مع هذاك الفلفل والطوماطيش وكاع هذيك، تبدا دير شوية بالماء وتكمل تهرس حتى تشوفوا الحق القوام اللي لازم. هنا ما لازمش تعمروها ماء وتشخشخوها حتى يولي يفيد لكم، il faut faire vraiment attention. دوك تشوفوا كيفاش يلحق وين تقدروا تما كيفاش يجي. Voilà، وما نقولكمش بنين بنه بنه vraiment، il était délicieux حار الله الله. ويقول لك عندنا في يقولوا يعني في بوسعاده، قال لك كي يكون واحد مريض لازم يديروا له مهراس زفيطي يفطن به، surtout الا كان عنده la grippe ولا حمى ولا حاجة، قال لك يبرا ياكل زفيطي ينوض لاباس عليه. يعني راهو دواء فيه بزاف امور. و bien sûr زفيطي يكون حار بزاف، donc باش يتكل للناس اللي يخافوا شوية الحار ولا حاجة يشربوا معاه البن باش يكسروا شوية هذيك الحرورية وما يضرهمش في l'estomac. Voilà، هذه هي. وهنا كما راكم تشوفوا زادت الماء، دارت 3 مرات الماء حتى يلحق القوام اللي يلزم. Voilà، اي هنا حطاتو الليلة كيري باش تذوق لنا الزفيطي الا كان وجد ولا مازال. عباكم هي راهي تخدم، حنا انا واقفين كاع على رسانها، اللي تفيلمي واللي تسقسي واللي تهضر واللي تحكي. Mais c'était une belle journée معاها، ربي يحفظها ان شاء الله. Voilà، وهنا الزفيطي كان واجد تاعنا كيما راكم تشوفوا، الله الله بالحشيش مقطفه وبنين ما نحكي لكمش. يعني انا كنت كليتو déjà في les restaurants وكليتو في الجزائر، بصح ما جاش بنين كيما تاع حبيبه ما نحكي لكمش. Voilà، ها ونحات المهراس وكان وجد الله الله كيما راكم تشوفوا. هاوليك voilà كيما راك تشوفوا فيه. وفي الاخر دائما نزيدو شي حشيش مقطفه ولا دبشه ولا قزبر frais، نديرو شوية هكا في الاخر. ومن بعد bien sûr دزنا la dégustation، ما نحكي لكمش بنين بنين، كلينا حتى شبعنا. Alors كنا شبعين شخشوخه من النهار، قلنا لها ما ناكلوش بزاف، finalement ما نحكي لكمش طحنا فيه كيما قعيتيك. كنت انا وليلى كيري. سهام كيكس وشروق الزينة واسمها سنة و voilà bien sûr madame حبيبه مع لوستا اللي نقولوا لهم يعطيهم الصحة على العرضة وبارك الله فيهم على حسن الضيافة. و franchement عرفونا بالزفيطي البوسعادي الحر. Voilà, j'espère الفيديو تاع اليوم عجبكم، ماشي كيما العاده. وهنايا quelques photos تاع la journée اللي جوزناها ensemble. خسارة j'ai pas pris photos تاع لاتاي، mais voilà, au moins حطيت لكم les photos تاع الشخشوخه، c'est les plus importants je trouve, et le groupe اللي كان هذاك النهار. Voilà, à la prochaine ان شاء الله يا ربي، و un grand merci ل madame السيدة حبيبه. ونقول لكم n'hésitez pas à partager cette vidéo pour remercier madame ولا السيدة حبيبه اللي نقول لها يعطيها الصحه.